انا معدي كده من على الكوبري القديم كده جاي من المنصوره، وبتمشى كده فلمحت كده لقيت الجو هنا جميل جدا. والجو حلو والدنيا جميله. وقلت لما اصور اعمل فيديو حاجه جديده عشان يبقى فيه تجديد. والبحر اهو، والنوادي على اليمين. البحر شكله جميل بالليل. زي ما حضراتكم كده متابعين كده ان المنظر شكله جميل وشكله حاجه تفرح يعني. ده شكل البحر بالليل. المنصورة مدينة الجمال. الجنب التاني برضه اهو. زي ما انتم كده حضراتكم شايفين كده ان البحر شكله جميل بالليل، شكله جميل جدا. اول مره طبعا البحر شكله كده حلو بالليل. انتظرونا في كل جديد. كمان القطر معدي وقت المواقف، حاجه جميله. القطر معدي على الكوبري القديم، ففرصه الواحد يصور القطر موجود. زي ما حضراتكم كده شايفين كده ان الجو جميل جدا، و البحر شكله حلو وشكله جميل. وقلت اما اتصور كده فيديو معاكم ونتابع مع بعض.